دونك السلام عليكم الشباب، لاباس عليكم بخير؟ لاباس. اليوم ان شاء الله بينا نديرو ان ديسونت شارج كما خدمنا الحصه اللي فاتت، ولكن خدمنا الحصه اللي فاتت سور طابلو يعني مانويل. دابا بينا نحاولوا الحصه هذه تحاولوا تعلموا ان شاء الله تصايبوها سور اكسل. داكوغ كنصايبوا ان طابلو ديالنا سور اكسل، واحد لو طابلو فيه لو نيفو ديالنا، ان نيفو ديالنا بيان سور ديزينياسيون. بيان سور هنايا عندنا لي شارج بيرمانون جي، يعني لي شارج بيرمانون جي اون نيوتن، هادي سي لونيتي. وعندنا بيان سور هذاك الفو فيزيوني هاد لا بارتي هادو راه فيها 1 2 3 4 5 6، يعني خصك سيليكسيوني هاد لا بارتي كامله وتفيزيونيها باش تصايب كل كولون بوحدو، لان ما داكوغ. باغ اكزومبل نعطيك مثال، مثلا عندي اون بارتي، نعطيك واحد المثال تسمنا. مثلا اكزومبل عندي مثلا راح تصايب تاع تصايبتو نتوما تعطلتوا شويه ما كنتش تصايبوا. مثلا بغيت هاد لابارتي هادي نفيزيونيها، كنسيليكسيونيها كامله كوم سا. دونك 1 2 3 4 5 تناخذ 6 ديال لي كولون، وكنمشي تنكليكي على هاد الا هادي وكتفيزيون هكا، وتنكتب ديك الشارج بيرمانون. داكوغ. الوغ بغيت نحيد ديفيزيون، نسيليكسيوني عاوتاني ونكليكي هنايا وندير انولي صافي، وندير ليها تو بوردور. داكوغ. الشيء أستاذ راه درناه مع البروف سعيد. فوالا الانسان كاين اللي ما تيعرفش، كاين اول مره غيخدم سور اكسل ولا. حنا المهم عندنا هو تفهم شي حاجه ما فهمتوهاش، حيت الا ما درتيش فيزيوني سيليكسيونيتي كل كولون بوحدو ما يمكنش تعمر لك. داكوغ. حاولوا تاخذوا هذا، انا نخدموا بجوج، انا نخدم سور اكسل وسور سميتو سور بلان لي دو. تاخذوا هذا التالي وهذا، انا نحلوا البلان ديالنا ونصايبو. داكوغ. يلا خاص يكون عندكم الطابلو، يكون عندكم لي شارج بيرمانون. يلا باش نصايبوا عاوتاني واحد لي دوني ديالنا، يكون عندي واحد لي دوني قرابين حتى هما. يلا بروني فو طون صايبوا هاد لو بلون هذا، هاد الطابلو، ونوريكم لو بلون كيفاش غناخدو لي دوني ديالنا ديال لي شارج. من بعد غادي نصايبوا واحد ان بتي طابلو حتى هو، ولكن الطابلو فيه مثلا شنو كاين ريفيتمون. مثلا عندي واحد لا فورم ولا دال فلوتونت ديال الفورما، وعندي واحد لي بوتر، وعندي البوطون، وعندي لا سوميل. دونك كنحسبوا ما نحسبوش ليما بزاف، نحسبوا غير وحده، واحد ار بلس 1 ولا مثلا واحد ان بارتي، ونعرفوا كيفاش نعمروا في الاكسل. اول مره غنعمروا لان خدمنا البارح سور بابي ولا البارح الحصه اللي فات. كاين اللي دار مجهود وصايب، وكاين اللي ما غيصايبش، ما غيحسبش سور اكسل. ولكن احسن حاجه تخدموا سور اكسل، تعلموا من دابا. دونك عندي نيفو، d'accord, niveau désignation des charges permanentes. نقدروا نديروا entre parenthèses هذيك الان باش ما تكونش، نقدر نشوف هذيك شنو هي ان. دونك هذه سي لونيتي، سي نيوتن. d'accord, نيوتن parenthèse. bien sûr la longueur, largeur, la hauteur, le poids bien sûr هذاك لو بوا اللي كيكون عندنا في الطابلو، توتال او توتال كوميلي. البارح كنا قالبين هادو دايرين كوميلي نو توتال. دونك لو توتال كوميلي. alors bravo. بيان سور هادو لي شارج نقدروا هادو نقدر ندير واحد لاكول اخرى مثلا هكا روج. علاش؟ بور سيباري، باش نسيباري هاد لي دو. نقدر ندير مثلا شي كول اخرى بلو ولا جو سي با، باش يعرفوا بان عندي دوطخ كولور. دونك عندي هادو خديتهم اون بلو وهادو اون روج pour séparer les charges d'exploitation et les charges permanentes.
pour commencer الكالكول ديالي. يلا. ملي تسالي قول لي سالينا باش ندخلوا لو بلان ديالنا ولا نصايبوا واحد بارتي اخرى حدا الطابلو هذا اون بيتيت بارتي فيها لي دوني ديالنا. يعني خصنا ضروري نحطوا لي دوني وانتم غتقولوا لي مثلا نعطيكم شنو كاين لي شارج اللي كاينين نتوما تعطيوني لي بوا ديالهم شحال ديك الورقه ديال لي شارج تكون حداكم. الوغ في وصلتو رساله. لا مازال، ولكن في يلا سير. سعيد هاجر أنا ساليت. مزيان هاجر ساليتي. سعيد سعيد تقرب على الشارجور تقرب على الشارجور ديال البيسي. خربقت لكم البلان اليوم. يلا ولكن راه بيان سور خصك تخدموا سور اكسل. ساهل طابلو ساهل ما فيش شي حاجه. الطابلو هو هذا هو الطابلو. داكوغ نيفو ديزينياسيون لي شارج طق طق هانتوما. يلا رابي راه ساهل هكا الي بلي كلير ممكن هنا راه تيبان. انا كنزيد نكبر اللي ما تيبانش ليه الكاميرا كتشطح دونك.
سعيد عندك شي مشكل؟ سعيد عندك مشكل في الوايفاي ولا شنو؟ عندك شي مشكل في الوايفاي تدخل وتخرج. كاين مشكل في لازون في الريزو فهمتي آه. كيكون مشكل في لازون كامله د الريزو فهمتي اتصالات ولا اورانج ولا ما عرفتش واش من كل شيء عنده مشكل. بعدا اتصالات اتصالات عندها مشكل. اتصالات عندها مشكل انا متاكد. لا انت درنا عندي دو فيس فيه مشكل بجوج اتصالات وانوي. وشوف الروتور اللي عندك اونوي اللي عندك الروتور عندك جديد ولا قديم الروتور؟ لا جديد ما عرفتش حيت كان واحد النهار كنت نهضر مع الدراري هكا كان شي واحد فيهم قال لي بدل غير الروتور ولا شي حاجه بدلو قال لي ولا عندنا مزيان كان عنده مشكل في الروتور. شوف نزيد في الديبي ديال الكونيكسيون والله اعلم. المهم خديتي صايبتي الطابلو خدمتي هادشي صايبتيه ولا باقي ولا شنو؟ صافي صافي صايبتي الطابلو صافي. فاطمه صايبتي؟ صافي انا ساليت ودابا كنصايب انا غير الميكروفون. يلا سير. لا تسيليكسيوني كلشي تسيليكسيوني وغادي ديري ليه هيا تو بورديو اساس. لا هنايا سا مارش فيه مزيان. صافي يلا انا اونجستري هذا ولا اونجستري مشيت ليا اونجستري حيت سينو غيقدر تمشي الضوء ولا شي حاجه يمشي لنا كلشي اونجستري. اونجستري غير ما عاودها. Alors, descente, charge. Donc, mission descente, charge. Alors, il faut enregistrer là, sinon, ça ne peut pas ولا يطفى الضوء ولا شي حاجه يمشي كلشي. Alors, هنايا عندي الطابلو ديالي، دونك حطيت الطابلو ديالي قدامي. شنو خصني دابا؟ خصني لي دوني. شنو هما لي دوني؟ نصايب لي دوني. حنا صايبنا هادشي. هاد الطابلو هذا نمشي اون بارتي تحت منه هنا، اون بارتي جو سي با ولا الجنب ديالو، شي بارتي هنايا. المهم تيخصني لي دوني. شنو هما لي دوني؟ هادشي هنايا اولا نحل شي باج اخرى ولا جو با بلاتي نحل انا نوت فوي. هادشي اللي تحت هنايا انتما خليو هاد لا فوي هادي، خليو الطابلو الاولى، حلو سيرو ديرو فوي نوت فوي. انتما الطابلو الاولى فوي ديروا هكا واحد لا فوي اللي تحت كليكي هنايا ديروا فيها واحد طابلو اخر. هاد الطابلو هذا شنو ديروا فيه؟ غادي تجيو هنا ديروا بلاتي ديروا معايا ديروا لي شارج بيرمانون. شارج بيرمانون لي شارج بيرمانون هكا. معايا حنا ديك الشيء غنصايبها بشويه. حنا نتعلموا كيفاش غنصايبوا لي شارج ديالنا. لي شارج بيرمانون بيان سور عندنا هنايا لو بوا شارج بيرمانون. non بلاش اتون لي شارج بيرمانون غادي نسيليكسيونيو جوج غنسيليكسيوني فيزيوني جوج عاوتاني فيزيوني هنا جوج ندير فيزيوني جوج هكذايا دو يعني نخدم بالا والبي والسي والدي. اوكي نخدم هكا. دونك هنا غنتابع شنو لكم ناخذ 4 تو بوردور. هنايا الجي بيان سور الجي وجهه اخرى غندير لي شارج. واخا انا ما تيبانوش لكم مزيان باش نكبرهم. alors il y a les charges permanentes G. Charge permanente G حداها charge d'exploitation. Charge d'exploitation. Charge d'exploitation. Charge d'exploitation. N Q. Q non. D'accord. Alors je sélectionne de la partie. On va dire de la partie comme ça. Charge d'exploitation. Donc عندي deux parties. Donc les charges d'exploitation. هاد les charges هادو شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نجي ندير هنا désignation. Désignation. Alors bien sûr on copier
الصفحه كاينه كولي. هنا غندير لو بوا هنا لو بوا. علاش هانتوما تفهموا علاش؟ ناخذ هادو سيليكسيونهم سونطريهم داكوغ نكبر داكوغ. Donc, on dit désignation, le poids, désignation, le poids. ديال les charges هادو قلنا نديرهم en bleu وهادو نديرهم en rouge. C'est bon. Les charges. هنا باش نعرف شنو عندي، شنو هما لي زوفراج اللي غنحط، شنو غنحسب. حلينا une autre feuille. C'est le type de charge. هما لي charges permanents. هنايا مثلا عندي le revêtement. غندير revêtement. Revêtement. D'accord. Revêtement. Voilà. Revêtement. D'accord. Revêtement, c'est pas le type d'erreur. Je suis le tableau de les charges. Un attaquant, je suis le tableau de les charges. Le revêtement, مثلا revêtement, je sais pas, charpentier, carrelage ou d'achat. Revêtement, نديرو هنايا قدامو 900. 900, bien sûr, newton par mètre carré. نحاولوا نحطوا l'unité 900 newton par mètre carré. Mètre, alors mètre M 2. Alors, هذه هي حتى هي غادي نكبرها ونعطيها هنا نيوتن au mètre carré. Centréa, centré. 900 newton au mètre carré. D'accord. بالنسبة لهاد لابارتي هادي شكون عندنا وحدة l'usage. هنايا شكون عندنا une seule des fusionnaires. Bien sûr هنايا l'usage مثلا نديرو bureau. D'accord. Bureau à la fois. Bureau. D'accord. نديرو قدامو لي شارج نديرو حنا 2000 نيوتن par mètre carré. 2000 نيوتن هادو لي شارج d'exploitation. 2000 نيوتن par mètre carré. Alors on a en gras brossé. D'accord. Donc bureau 2000 نيوتن par mètre carré. هذا l'usage. أنا revêtement رجعوا لجهة أخرى. عندي revêtement عندي chape de mortier ولا dalle flottante. نديرو حنا dalle هي الفورمة. La dalle flottante. La flottante c'est هي la flottante عندي هنايا 200 عندنا 200 نيوتن 200 نيوتن par centimètre par mètre carré par centimètre par centimètre. C'est l'épaisseur sur EP. EP c'est-à-dire l'épaisseur. Non? Donc en gras. Comme il y a 200 newtons par dit, c'est en gras. La flottante. D'accord. Donc on dit le revêtement.
عندي une dalle flottante revêtement dalle flottante عندي une dalle plein بالنسبة لك البارتي اللي نحسب عندي لا dalle plein dalle plein عندي une dalle plein les dalles plein finalement senti أستاذ oui شنو كتعني دار فلوطون؟ dalle flottante هي الفورما لا فورم دابا ملي كنبغيو نديرو الغوفيتمون ملي كنبغيو نديرو الزليج ما كنمشيوش نحطو الزليج على الدار نيشان لا كيديروا واحد الفورمه. كنديرو فورما هي الفورما نديرها انايا انت هذه دار فلوطون نديرو انتر بارونتيز هكا دير هكا نوريك ديري بحال هكا باش تبان لك فورم واخ صافي شكرا. صافي فورم هي بحال هكا انا نصغرها وغتبان لك صافي شكرا. داكوغ مزيان دي كيسيون باش يصوبوا سيليكسيونيها ونصغرها شويه فورم هي الفورما فورم داكوغ مزيان دار بلان لي دار بلان او سنتيل لي دار بلان l'épaisseur ديالهم 18 عندنا 12 نديرو 16 سنتيمتر نديرو 400 نيوتن دار بلان 400 نيوتن 400 نيوتن نيوتن par mètre carré alors non la dalle pleine هنايا alors on a نيوتن par mètre carré عندنا لي بوتر عندنا لي بوطو البوتر la poutre bien sûr les ouvrages ou les poutres ou l'ouvrage en béton armé on a نديرو غير البيتون armé alors béton armé oh non alors béton armé le béton armé bien sûr معروف 25000 نيوتن par mètre cube بالنسبه للمتر كوب تدير غادي دير 3 انا نوريك واش غادي ديرو بالنسبه اللي ما كيعرفش او اللي كيعرف انا اون غرا نخرج لكم اون متر كوب هانتوما عندي هنايا هنا نكتبو هكذا دونك هنايا دار بلان بالنسبه لهاد الثلاثه هذه اللي بغى يرد صغيره بحال الجوج غادي تكليكي على الثلاثه تسيليكسيونيها غادي دير بوطون دغوات وتمشي فورما سيلول ودير لنا اكسبوزون ودير اوكي غتولي اوس اللي بغى سميتو هانتوما اش يبان لكم دونك عندي لو ريفيتمون 900 نيوتن بار متر كاري عندي بالنسبه للثلاثه هذه نعاودها لكم الا كانت عندي التخوه بحال هكذا وبغيت نردها اوس غنسيليكسيونيها ياك وندير بوطون دغوات الفورما سيلول فورما سيلول كليكي عليها كندخل لنا كنمشي اكسبوزون كنكليك ثلاثه سيليكسيوني هكذا بوطون دغوات مثلا سيليكسيونيها فوالا بوطون دغوات فورما سيلول اكسبوزون هاي تحت اوكي نحتاجوها بزاف في الاخرين في ميترينا سونترين باش يبان لنا دونك صيبنا لي دوني ديالنا هادو هما لي دوني ديالنا نتمنى ما نكون نسيت شي حاجه عندي ريفيتمون لو طون دار بلان هادشي اللي كاين سي بون حاولوا تصايبوا هادشي بيرو 200 نيوتن par mètre carré 2000 نيوتن par mètre carré باش نكومونسيو لي كالكول ديالنا نعمرو الطابلو ديالنا اليوم ان شاء الله نخدمو غير ان سول نيفو نعرفو كيفاش غنديرو نشوفو لا اوتور ديال البوطو عندي واحد البوطو لي بوطو ديالي عندي سيركولار ماشي واحد البوطو ديال سوسول ولا ريشوسي ناخد واحد النيفو ونحسبو ليه البلونشي ديالو نحسبو ليه البوطو ولا السوميل ديالو ونشوفو شحال ان سول نيفو من بعد ما يتولفوا غنحسبوا نديروا واحد ار بلس راه هي ديجا هي راه ار بلس 4 ولا ونخدموها ما عنديش مشكل ملي تسالي قول لي سالينا باش نكومونسيو ندخلوا لو بلان ديالنا وناخذوا لي دوني ديالنا
دابا عرفنا شنو عندنا. دابا باقا ما صيفطتش لكم هادي، راه ما لقيتش هذاك الفيشي تنقلب عليه باش نصيفطها لكم. راه كاين بليزيوغ، كاين بليزيوغ فيشي، كاين بزاف. كاين هادي عاوتاني الاخرى هي فيها لي شارج. داكوغ، باتيمون يوزاج هابيتاسيون فيها حتى هي طابلوات لي شارج. هذوك استاذ الديفينيسيون اللي قلتي لينا موجودين عندك؟ شنو هما؟ لي شنو هما؟ ديفينيسيون هوموستاتيك كاين كلشي، كاين كلشي عندي كلشي. هما في دي فيشي. هذاك انا بقيت مبرزط مع هذه ما لقيتهاش، هذه ما لقيت لكمش هذه. وقال عندي في البيسي الاخر، حيت عندي هذا البيسي هذا فيكس. عندي واحد اخر دابا نحلو نشوف الا كان عندي نصيفط لكم في الجيميل. صافي واخا انا نشوف. صيفط الايميل وصل كلشي. بغيتو واخا. الكور ديال نصيفط لكم حتى لي كور ديال اردام الا بغيتهم. صيفطوا لي غير الايميل ديالكم. صافي نسالي الحسن نصيفط لك انا الايميل. صافي نكون جالس نحل ونصيفط لكم كاع لي كور ديال اردام وانتم اختاروا اللي بغيتو. صافي واخا. يلا ساليتو هادشي ولا باقي؟ انا ساليت. يلا سعيد، أجار. سعيد أجار. مشى الضرب سمينا مشى. لا أستاذ كنسمعك راه ولكن بقات ليماج ما كايناش. أنا شنو؟ شوف انا ايماج ما كايناش، كاين ايماج. انا قدامي الايماج ديال البيسي ديال البيسي ما كايناش. ميمكنش. أنا بحال ديالك انت. ورا شحال عندكم يا عاد نتوما؟ رجع شوف. عندكم شي حاجه نتوما؟ خلاص عندك حاجه خاطك الايماج بحال السينيال. كرم. واقع. هاهي شاشه استاذ. ماشي عندي انا فيكس خدام عندي. داير بحال السينيال ديال البارابول. شي تجي فاطمه. راه ما عندها فاطمه عندها. فاطمه قالت لي عندها. دابا نبقى معاك. هي مشات هي رجعات. ويلي دابا واش خدامه ولا مشات دابا؟ أستاذ راه مشات. دابا صافا دابا كتبان شويه. دابا المهم صافا دابا شويه. شنو المشكل؟ هاجر تمشي انت ليماج. راه أنا مشات ليا دابا. شنو؟ وهي لا هي كاينه. شنو؟ رجعات لا والو. حيدت الويفي وخدمت الكات جي ومع ذاك والو. شنو وكيفاش كيفاش بلاتي انا نحيد انا نرجع. استاذ الصوت ديالك كيتسمع كلار. دابا لكن ليماج انا طفيت الفيديو ورجعته. شنو تبان والو. دابا كيتبان شويه. لا كيتبان شويه كيبان الطابلو ولكن بحال فيه ضباب. شنو فيه؟ هانت انا نطفي الفيديو. انا غنعاود دابا طلعت الشابه ولا شي. شوف راه الكونيكسيون ماشي انا عندي خدام. انا قدامي حاط قدامي التليفون قدامي البيسي قدامي.
انا باينه عندي، واخا ما بايناش الكتابه زعما مزيان خي، ولكن باينه. شنو المشكل؟ الاخرين عندهم شي مشكل. يمكن ما عرفتش. عجل باقي المشكل. ما عرفتش انا عندي مزيان. نتوما قولي نتوما شنو المشكل عندكم؟ ساعد صايب عندك؟ كتبان الايماج ولكن ما كتبانش في الكتابه مزيان. دابا دابا شوف دابا. استاذ انا نخرج ونعاود ندخل. ما عرفتش كاين شي مشكل في كونيكسيون وقيلا. مشكل هاد الكونيكسيون. خصهم يرجعونا للمدرسه صاحبي، راه صافي راه دخلنا للزون 1. صافي هادشي راه مرض. ما كاينش محسن من قرايه المدرسه والله. ويرجعونا ويمشي نخدموا صاحبي. هادشي ما شحال حنا رحنا. ويا هادشي بالنسبه لهادشي بعدا اللي تيجي دابا راه ما ثلاثه. انا رجع مازي سير. راه دخلونا للزون 1، راه بداو تيرجعوا دابا. خصهم يطلقونا حنا ما تابعينش المدارس، حنا راه بريفي. كاين اللي دابا باقي ليه، راه عندي لا ليسونس عند نتوما دابا قربوا تساليو دوزيام اني، قربوا يساليو. فينا هو البروجي ديالو فينا. مشكله. فين خصو بروجي، خصك تشوف مع البروجي، خصك تشوف مع هادي. ما عرفت والله ما عرفت. استاذ الطابلو تيبان شويه. مزيان. شنو المشكل مزيان شويه؟ ماشي كتبان لي اللي ماشي مضبطه. دبا ليماج. انا عندي مزيانه في التليفون. ماشي دونك الا قالت لك حسنا مزيانه صافي كمل. ممكنش انا الكاميرا زعما ماشي من الكاميرا، حيت عندي كلير انايا. يمكن غير من السينال ديال الريزو. يمكن بوتيتر. يلا سير خذوا بعدا عمر الطابلو ديالك. صافي خديت الطابلو، انا خديت لي زون ديال الطابلو. خديتو هادشي؟ خديتوه صافي؟ خديت لي زون ديال الطابلو انا شريها. لا هادشي ديال البيرو لوزاج، هادشي المسائل كلشي مزيان. اجا خديت هادشي. لا خديت مع الطابلو. لا انا ما باقي ما كملتش، ولكن صافي كملوا صافي. يلا سير واخا بقاو رجعوا لي. يلا رجعوا لي هادو خليو في واحد فيه اخرى ورجعوا لي. سي بون يلا. دونك حنا عندنا الطابلو ديالنا، واخا هنا غادي نصغروا الطابلو ديالنا نمشيو للبروجي ديالنا. هذا هو البروجي كي تا هو نصغروا. نمشيو عندي بجوج. دونك شنو انا هنا عندي، انتم شوفوا شنو عندي هنا باش نحل البلان كامل. باش نقول لكم هذا عندي ان بلان، عندي واحد الار دي ار بلس 2 افيك سوسول. ها هي هادي عندي فيها كراجات لتحت ريتشوسي. عندي بروميير ايطاج وعندي دوزيام ايطاج. الشركات ديستينيو خلاص نتوما تبارك الله راه وليتو مزيانين في هادشي. عندي اون سول كوب، هاد لا كوب هادي. دونك حنايا نحاولوا نخدموا عندنا بيان سور هادشي ما غنخدموش، نخدموا بلا كوب، هاد لا كوب وي. ومن بعد ما غنمشيوش حنا لهادشي اللي ما تيهمنيش لا كونسيبسيون، حيت هاد ليتود ما تدارش هنا. ليتود اللي كدار حنا عندنا في هاد البلون الثاني. هذا البلون الثاني عندي هذا بلون ارشي هذا اللي فيه الكوزينه وفيه الشومبر وهذا. وعندي لوتر بلون اللي فيه لو ديتاي، فيه الدالاج. انتما البلون ديالي فيه الفونداسيون. شوفوا ندير لكم باش تفهموا. لا انا ما كنشوفوا والو استاذ، راه كاين غير الطابلو ديال لي دوني. ويلي دونك الزوم فيها شي حاجه. شوف دابا شنو دابا خرج لكم طابلو. ويلي شنو المشكل؟ المشكل في الزوم دابا. الله يلاك حلا دابا المشكله الصوت ديالك كيبان كلار، يعني ماشي مشكل ديال الريزو فهمتي.
وهي المشكل ما الرايز شنو والصوت داك قاع ولا بعيد، اه فهمتي؟ دونك كنسمعوك ماشي مشكل، فهمتي؟ بروبليم. وانا عندي ها هو قدامي تيبان لي يعني انا خدام حاجه دابا. اللي علاش معلم دابا نقول لك الصوت تيسبق الصوره، فهمتي؟ الصوت تيسبق الصوره، هذا هو البروبليم اللي كاين مشكل في الكونيكسيون. ما عرفتش واش من دابا عندي علاش شتي ولا لي بلون ما عاوتاني مشاو. انا لا لي طفيت بلون عاوتاني مشاو. لا راه كنطفي وكنشعل اه هذيك الفيديو، كنعاود نعاود بحال نعاود نغودي ديماغي. شنو دابا دخلوا شوف شنو عطاكم، خرج لكم بلان ولا باقي ولا مشى كلشي؟ باقي باقي أستاذ، باقي. باقي شنو تيخرج لكم ليماج نوار؟ اللي ماج نوار والصوت ديالك كيتسمع لا داكشي ها هو يلاه بان دابا. بروبليم بالريزو. شوف تيبان لكم دابا فونداسيون في 3 دابا دابا تيبان البلون. تيبان لكم ان بلان ياك؟ اه تيبان فاطمه تيبان لك لو بلان؟ تيبان شويه دار البلان ياك أستاذ. هي اون دار بلان، ها هي هذه فونداسيون 15. حنا نحاولوا نخدموا. تيبان مزيان. واخا انتم دابا هذا بلون سان بلون، هذا بلون ديال بي او تي. هذا بلون دو بي او تي تيكون ديفيرون على انتم الفونداسيون ديال شو الفونداسيون ديال بي او تي، شو الفونداسيون اللي كترسموا دابا انتم عند الاستاذ رضا كترسموا عندها كفونداسيون خاويه. البيرو ديتود نو، هذه فونداسيون هي كيف بيرو ديتود نو. الفونداسيون ديالنا حنايا هي هذه ما شاء الله. انتم في دوزيام اني عندكم ترسموا هذا البلون كفراج في رياج، هي بلون دو فونداسيون اداراج. داكوغ هنايا عندنا بليزيور، عندنا سوسول، عندنا هذيك. دونك حنايا بغينا نديرو ليتود لهذا واحد البي 3. هذا البي 3 هذا هو البي 3. بغينا نديرو ليتود لهذا البي 3 ديجا واحد لو بوطو انتيريور. داكوغ حيت عندي لي بوطو انتيريور هما عندي 4 هما، وعندي في الجناب لي بوطو دو ريف عندي البي 2. دونك عندي 8 ديال لي بي 2، عندي لي بوطو دونك البي 1 عندي 4 سور اس 1 بيان سور سور واحد لا سيمين اس 1. دونك معروفين هادشي بي 1 سان بوطو اس 1 سي سيمين. حنا بغينا نخدموا هذا سولويلا هذا البي 3 هذا البي 3 سور واحد الاس 3. انا ما نخدموش بزاف، حنا نخدموا ليه غير اون بارتي ديالو، واحد لا بارتي اللي فيها لا دال، فيها اون دال اون بارتي اون دال وفيها لو بوطو فيها لي بوتر وفيها الروفيتمون. هذاك الشيء عطيتكم دوك لي دوني. دونك ما نخدموش فونداسيون بيان سور، غنمشيو لهنا غنتحازو غنمشيو لو سوسول. هذا لو سوسول هذا اللي فيه هذا لو سوسول تيبان لكم هادشي شباب؟ تيبان لكم شيتو؟ تيبان ولكن زعما ماشي مزومي عليه، لا المهم كيبان. ها هو دابا شو دابا مزومين؟ لا هو دونك ما ليماج ما خداماش. واش نتوما فونداسيون ولا في السوسول؟ دابا ملي زوميتي دابا بانت. دابا كيبان شي بوط. كنتحرك. بقاو خليو معايا الميكرويد خدامين باش نتفاهموا. يبان لكم هنا البي 3 عرفتي ديالاش دابا هاد البي 3 ديالاش ديال سوسول. تبان لكم السوسول. سعيد حاولوا تجاوبوني خليو لي ميكرو خدامين. باقي دابا كيبان غير البوطو 3 كنت معاك أستاذ أنا. كاين ان غوطار في لاسكم، كاين ان غوطار في الفيديو في ليماج. المهم ملي نوصل لكم حاولوا نقول لكم هنايا حنا بغينا نخدموا ان بي 3. دابا كتسمعوني شنو بغينا نديرو؟ بغينا نخدموا لو بي 3. هذا البي 3 هاز ليا واحد لا دال اون دال بلان، هاز ليا الروفيتمون اون دال دو فورم. هذاك الشيء خدينا حنايا غادي نقلبوا على نقلبوا على لا زون دانفلونس. لا زون دانفلونس ديال هذا البوطو هذا. كيفاش غنلقاو لا زون دانفلونس؟ لا زون دانفلونس بيان سور عندي انا ندير واحد الريكتانغل هنا، هي واحد لابارتي هكذايا بحال هكذا. دابا ماشي سومي هذه سي زون دانفلونس تلقى لها العبارات ديالها. داكوغ دونك باش نصايب لا زون دانفلونس اش غنجي ندير؟ غادي نشوف عندي هاد الكوطاسيون هنايا. شوف الكوطاسيون عندي مثلا عندي 2.82 هنا، هي الفوق 2.82 الكوطاسيون هي 2.82. 2.82 نقسمها على 2 داكوغ باش تعطيني. دونك نفو ديكالي شحال. الا مشيت هنايا وحليت لا كالكولاتريس ودرت هنايا مثلا 2.82 مقسومه على 2 غتعطيني متر 14.
داكوغ. دونك هنايا غادي نديكالي هاد لا لين ديالي هادي، نديكاليها مثلا هاد لا لين نمشي نديكالي متر 14 نو ماشي ديكالي غندير ديكالي 1 متر 14 شنو هاد لا لين هذا؟ هنا نمشي انا 14 على 1400 ديكالي 14 هي 1000 أنا 14 هي 1014 1014 زاد مرسوم بالمليمتر. باين معايا هنايا راه تنقلب على لا زون دانفلونس. معاك أستاذ. يلا سير لا زون دانفلونس. انا ديكاليت هذا ب 1 متر 14 من هنايا ماشي جهه اخرى. عندي شحال؟ عندي 3 متر هي 3 متر 04 غنقسمها هي متر ونص تقريبا شي متر ونص. نمشي عاوتاني كالكولاتريس نحسبها متر هنايا شحال عندي 115 نديرو هي ديكالي نديرو ديكالي يعني متر ونص فاصله 02 هي 1502 ندير اونطري غنديكالي هاد لابارتي هادي انا لقيت لا لين ديالو. دابا نحدد لا زون دانفلونس ديالي ومن بعد ندير لا كوطاسيون. سي بون ندير الكوطاسيون ديالي عاوتاني نديكالي هنا شحال عندي هنا انا ندير كوطاسيون. دونك هاد متر 2 وهاد 3 شحال نحيدها غنحيد هادي داكوغ غنحيد هادي هنا. دابا خاصني ان ديكالاج من هنا لهنا نشوف لي كوطاسيون ديالي. ناخذ كوطاسيون من الفوق لتحت من هنا لهنا باش نقسم هو البوطو الاخر دي 3 متر. دونك ها هي عندي 3 متر 3 متر دونك تعطيني ديكالاج ديال 1 متر دمي. دونك جو ديكالي 1 متر دمي هي 1500 عندي انايا نديكالي هادي 1500 داكوغ. من بعد غادي نجمع هذيك لازون نشوف هنا كاين شحال عندي كوطاسيون. عندي كوطاسيون من الفوق من هنا حتى لهنا عندي 3.33 نقول هي 3.33 فيها تخيس alors 3,33 divisé par 2 somme على 2 تعطيني 1665 داكوغ. غنديكالي هاد الفوقانيه هادي ديكالي دونك ديكالي 1665 وغادي نديكالي دونك ديكالي 1665 اونطري ديكالي 1665 ها هي. دونك هنا غنجمعهم نجمع دابا باش نجمعهم نشوفها نكوب هادي مع هادي عاوتاني شونفران هادي مع هادي شونفران عاوتاني باش نجمع لا زون ديالي هذا داكوغ. ها هي لا زون دانفلونس وغادي اجوستي هاد لا بارتي هادي. دونك لا زون دانفلونس بانت شوف كيفاش بانت لا زون دانفلونس. نجي بريمي هادوك لي كوطاسيون. المهم حنا راه كنسمعوك شنو كتقولوا وكنفهموك، ما هنا الصوره راه ما كاينش. المهم تيتونغيسترا هادشي تشوفوه داكوغ. المهم راه انا درت الطريقه اللي خصكم ديروا. اللي ما فهمتش شنو علاش ما كتبانش لي انا عندي خدامه سي با علاش انا نعاود نحبسها ونطلقها. نتوما شوفوا دابا عاوتاني جو سي با نشوف داخلين كاملين شوف واش طلعت. كتبان غير هي الخدمه ديالك ملي كتبدا تخدم ما كنشوفوا والو. دابا تيبان لكم ان بوطو وداير به واحد الكاغو ياك. اييه صافي حنا اللي تيهمني دابا ناخذ غير لي كوت ديالو نحط لي كوت كوطاسيون ديالو. هي عندي 1 متر هنا كوطاسيون عاوتاني من هنا كوطاسيون داكوغ. خصني لا زون دانفلونس نحددها. نتوما دابا عاد تتعلموا ومن بعد نعاودو نخدمو ما عندناش مشكل عندنا الوقت ماشي. هنا كوطاسيون دونك عندي شحال عندي 1 متر 1 متر 50 وعندي
عندي 1m50 عندي 1 متر عندي 1m50 على 1m64 شوف يبان لكم عندي لي بوتر ديالي فيهم 25 دونك يمكن ليا نحدد هاد سميتو نحسب دابا يمكن نحسب دونك انا خديت هادو غادي نمشي للطابلو ديالي نجمع هذا ونمشي للطابلو ديالي بيان سور نرجع للطابلو دونك شنو عندي ان ريفيتمون نيفو عندي نسميو مثلا واحد نيفو 1 ان 1 دابا شو يبان لكم ان 1 نسميو ان 1 ان 1 هنايا نديرو نبدا بالريفيتمون اولا نرجع هنا نكوبي هادي داكوغ نرجع للفيل ديالي وندير لنا كولي بيان سور البوا نرجع لو بوا ماشي حتى هو نكوبي البوا ديالو كوبي ونجي هنا وندير كولي بيان سور هنايا في من نجي نكوبي لو بوا ديالو نحيد هذيك النيوتن بار متر كاري ماشي علاش حيت غادي نخدم دابا هو خصو يحسب لي ليكسر خصو يحسب لي ما خليش لي زونيتي نفسها سي بون هنايا تيبقى لي اللونغور واللارجور ديال الريفيتمون غادي نجي في اللونغور نعطي لاكبر غادي نجي الا كنتم متبعين معايا راه يبان لكم اش غادي ندير غادي نجي اللونغور غندير ايكال استاذ راه غير الصوره اللي ما كاينش الصوره الاولى اللي هي اللي باقه والله مشكل ودابا راه ما عرفتش شنو غير ما عنديش كندير باش نحبس الحصه ما عرفتش شنو المشكل نحبس حتى دابا الا حبست غادي يمشي ليا كلشي بحال غادي ندير حصه اخرى ما عرفتش نحاول نرجع دابا ما عرفتش شنو فين كاين المشكل اصلا ما بقى والو بقات شي 4 ساعات ما عرفتش حيت دابا بغيت نكمل معاكم غير دابا وليت نسجل انايا ما عرفتش المهم انتم شوف بغيتو تبقاو بغيتو اللي بغا كيتي انا الا ما بانش الا ما كانش يبان لكم انا غنكمل غير تبان لكم والفيديو راه مسجل تشوفوا الفيديو صافي واخا صافي الا ما كانش يبان لكم انا غنكمل هاد لابارتي هادي كذا نعم ولا نحبسو ما تيبانش ما تيبان والو ما عرفتش شنو المشكل ما عرفتش دونك انا غنحبس ونعاود نخرج نعاود ندخل صافي واخا واش